توفي اليوم الأربعاء 14 مايو الفنان السوداني الشاب محمد فيصل الجزار في مدينة القضارف شرقي السودان بعد معاناة مع مرض حميد ضنك الذي لم يمهله طويلا. وقد أكد الصحفي والناقد الفني أيمن كمون أن الجزار كان يتلقى العلاج في مقر إقامته بحي الصمعة قبل أن يفارق الحياة في الساعات الأولى من صباح اليوم. وبدأ الجزار مشواره الفني في مطلع الألفية الجديدة، وشارك في أعمال موسيقية مع فنانين بارزين مثل مجاهد عثمان ومنتصر الهلالية والشاب أمير، واشتهر باستخدام التقنيات الحديثة في تلحين وتوزيع الموسيقى، وساهم في رقمنة الأغنية السودانية، كما قدم أعمالا ثنائية مع فنانات مثل أفراح عصام وسامية الهندي. وكانت له بصمة مميزة في إنتاج الفيديو كليبات، ونعت العديد من المنصات الإعلامية والفنية الفنان الراحل، معبرة عن حزنها لفقدان شخصية فنية محترمة ومبدعة. ولحد هنا نكون وصلت الفيديو. ما تنساش تعمل اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس وتعمل لايك للفيديو لكل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.